طبال عيون اريدك، من عمري على ايدك، امشي على الرمون وانا جنيت امشي بريدك. السلام السلام يا كافي الخدر، السلام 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 يا روح وعمر، السلام. بعدك راح اصعد فوق الهزال، بعدك اوقع من ظهر النور، كافيني من زبرك واعرف تزعل، اختك لو فروا بيها السور، وحدي وانت غايب ادخل الخرايب، ام عون وصريت يا